جبت لكم اليوم حلوى بدون فرن، بدون تماره، بدون عناء، وبلا عجينه وبلا كثرة المقادير. غادي نشوفوا حلوى كتجي بنينه غزاله، كتحمق في المذاق وحتى المنظر ديالها كيف ما كتشوفوا كيشهي وغزال. عندي هنايا علبة ديال ماريا، كيكس ماريا، غادي نطحنو مزيان، كيكون فيه 200 غرام. غادي نزيد واحد 50 غرام ديال ال pistache، وعندي هنا 100 غرام praliné ديال ال pistache. غادي نعمل الكاناج ديال الشوكولا الابيض واللي غادي نخلط به باقي العناصر حتى يذوب لي الشوكولا مع la crème ديالي اللي كتكون سخونه، وغادي نزيد على المكونات الجافه وغادي نخلط كلشي مع بعضيتو تنحصل على واحد la pâte بحال هكذا. غنيطاليها في واحد الطاوه بحال هكذا وندخل الثلاجة حتى تجمد مزيان، وغادي نقطع قطع صغيرة او على حسب الذوق ديالكم. غادي نعمل شوكولا بيضاء تذوب وغادي نزيد معاها شوية ديال ال pistache اللي كيكون عندي محمر déjà. غادي نجيب ديك القطع الحلوة اللي قطعت وغادي نغمسهم في الشوكولا بحال هكذا كيف ما كتشوفوا. غادي نخليهم يبسوا على جنب وغادي نزينوهم كيف ما بغينا وحبينا. بالصحة والراحه، كنتمنى تجربوها وتردوا عليا الخبر. حلوة في دقائق وسريعه. خليكم مع pâtisserie اكرام مع الجديد.